السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. نورتوني وشرفتوني في قناتي حكاية من كل بيت. وقبل ما نبدأ فيديو النهاردة بفكركم ما تنسوش الاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل جديد. شفتوا الفيديو النهارده يا جماعة منتشر جدا على كل مواقع السوشيال ميديا بسبب البلوجر رهف الشامي. رهف للأسف الشديد خطفت جوز صاحبتها. انتوا متخيلين يا جماعة؟ صاحبتها اللي هي يعني الانتيم بتاعها زي توأمها بالظبط. ايه اللي جرى يا جماعة؟ رهف الشامي بلوجر. كانت شايفين طالعة في الصورة مع صاحبتها سامح وسلمى. صاحبتها سلمى خلفوا سامح وسلمى خلفوا ولد عنده 5 سنين. قدرت ازاي انها تحوم حواليه وتعمل زي ما بيقولوا كده ترمي شباكها عليه لحد ما توقعه في الخية. وفعلا قالوا ان كانت خطوبتها النهارده. ازاي يا جماعه؟ حاجه صعبه جدا جدا لما صاحبه العمر تعمل في صاحبتها كده، اللي هي مأمنها على حياتها وعلى بيتها وعلى جوزها ومدخلاها بيتها وهي مأمنه جدا جدا ومفيش اي حاجه، وتفوجئ ان الطعنه والخيانة، سهم الخيانة يجي من أعز الناس ليها وهي صاحبتها. الدنيا قايمة مش قاعدة يا جماعة على البلوجر رهف الشامي واللي عمليته الغدر الكبير اللي دفعت لصاحبتها سلمى إنها تخطف جوزها سامح منها. وللأسف سامح وسلمى عندهم ولد عنده 5 سنين. جرحت قلب صاحبتها جرح كبير جدًا، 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 ما فيش حاجة تداويه، ما فيش أمَر من على الواحدة لمّا تلاقي صاحبة عمرها بتاخد جوزها منها. اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات يا جماعة. وإيه اللي بيحصل ده؟ إحنا مش عارفين، ربنا يسترها علينا وعلى